السلام عليكم، تحية طيبة شباب. إن شاء الله تكونون بخير. بهذا الفيديو راح نستعرض منظومات التكييف المركزي بشكل مفصل وأجزائها وكيفية تركيبها على البناية. طبعا هذا الفيديو هو غير مطلوب من عندكم، بس لكن هو عبارة عن يعني فيديو تعليمي للإطلاع. ان شاء الله الفيديو الجاي الفيديوهات الجاية والمحاضرات الجاية راح تكون يعني مطلوبة عندكم بالامتحان. طبعا منظومات التكييف هي عبارة عن أربع أنواع منظومات التكييف. أربع أنواع. النوع الأول يسموه All Air System، والثاني يسموه All Water System. All Air System يعني كل المنظومة تشتغل على الهواء. كل المنظومة يعني التكييف هو عن طريق الهواء. التكييف اللي يصير بالغرف عن طريق الهواء يسموه All Air System. أما All Water System التكييف يكون عن طريق المي. وأكو النوع اللي هو بين الاثنين، يعني يسموه Air Water System. Air Water System هذا النوع اللي هو يصير تكييف الغرف عن طريق الهواء والماء. زين. النوع الرابع اللي هو يسموه DX System، اللي هو احنا معروف عندنا DX System هو Direct Expansion System، اللي هو السبالة الاعتيادية اللي نستخدمها بالبيوت. هي عبارة عن نوع من أنواع التكييف اللي هو يسموه Direct Expansion. معناه انه حيصير عندي ريفرجرانت يصير بإكسبانشن قبل لداخل الغرفة، بحيث يعطيني التبريد اللي أريده أو التدفئة اللي أريده. نجي على أول نوع اللي هو مثل ما موضح أمامكم بالشاشة، هذا اللي هو All Air System. مكونات هذا السيستم شنو؟ أول شيء احنا عندنا هاي تعتبر، طبعا هنا نعتبرها هاي عبارة عن بناية. هاي تسمى غرفة المكائن. هاي غرفة المكائن اللي احنا حكينا بيها. زين. وهاي غرفة مكيفة. وهنا هذا اللي هو عبارة عن سطح، فحتى ما اسوي الرسم كلش طويل خليته بهذا المستوى. المهم خلينا نجي نشوف اهم جزء بال All Air System، وهو ال Air Handling Unit. دائما احنا كنا من نرسم الدكتات مالتنا نعرف ان نخلي غرفة للمكائن اللي هي بيها ال Air Handling Unit اللي ينبع من عندها الدكتات. ال Air Handling Unit. طبعا هاي ال Air Handling Unit هي وحدة من انواع كثيرة من انواع ال Air Handling Unit. هذا النوع هو عبارة عن، يعني شلون نقول، شو نسميه يعني بي ميكسينج بالهواء. شلون ميكسينج بالهواء؟ احنا هسه اذا نشوف هاي الاير هاندلنج يونت راح ينبع من عند هذا الدكت. هذا الدكت ينبع من عندها، هذا يسموه سبلاي دكت، يروح الى يتفرع للبناية. تمام. راح يتفرع لغرف البناية. هذا كل تفرع راح يروح الغرفة مثل ما كنا نرسم التفرعات، مع العلم يعني بالنسبة لهذا الدكت اللي هو عبارة عن يعني ريكتانجولار دكت. هذا عبارة عن ريكتانجولار دكت، فالتفرع مالته يكون بهذا الشكل. شلون كنا احنا نرسم التفرعات مالتنا، نفس الحالة هو بالنسبة إذا كان تفرعات يعني كأفقي أو يتفرع عموديا، نفس الحالة حيكون. لذلك هذا تفرع أول للغرفة الأولى، وبعدين يروح ينطلق إلى الغرفة الثانية ويتفرع وهكذا. هذا اللي هو شو يسموه السبلاي دكت. هذا يسموه سبلاي دكت. طبعا الغرفة بيها سقف ثانوي. هذا غرفة بيها سقف ثانوي. تمام. ويجي بيها الدكت شنو يتفرع عن طريق ديفيوزرات. هاي ديفيوزر ويعني يتوزع بالغرفة عن طريق ديفيوزرات. هاي الديفيوزرات هنا مثلا عندي ديفيوزرات 2. زين.
يتوزع الهواء لكل غرفة. ايضا اكو عندي فتحات، طبعا هاي فتحات يعني مو هيجي مفتوحة، لا يعني بيها فلتر وكذا، زين. فعندي هاي فتحات حتى ينسحب من عندها الهواء شنو؟ الهواء الحار. فمن يجينا هواء بارد راح يصعد الهواء الحار ينسحب عن طريق هذا الدكت. طبعا هذا الدكت سويته بالشكل الدائري، انا بس يعني حتى نشوف انه التوزيع الدكتات شلون يكون بالنسبة للركتنجلر وبالنسبة للدائري. يعني هي مو منظومة صحيحة او سيستم صحيح، لا بالعكس هو عبارة عن سيستم يجمع افكار مختلفة خليناها برسم واحد حتى نعرف شلون السيستمات مال التكييف قاعد تشتغل. فهنا أنا عندي ديفيوزرات تاخذ من الدكت الرئيسي عن تفرع من الدكت الرئيسي، تاخذ الهواء وتوزعه داخل هاي الغرفة بالسقف الثاني. وطبعا الدكتات كلها تجري بالسقف الثانوي، كل الدكتات تجري بالسقف الثانوي، زين. من هذا السقف الثانوي اكو بيه فتحات، هاي الفتحات راح ينسحب من عندها الهواء الحار. وين يروح؟ يروح لهذا الدكت، هذا يسموه دكت الريتيرن. ريتيرن هذا سبلاي دكت، وهذا الريتيرن دكت اللي هو الهواء الراجع. طبعا هنا هماتين من الغرفة الفوق والقبلها والقبلها كلهن يجي ينجمعن ويا هاي الغرفة ويرجع من هنا الى الاير هاندلنج يونت. طبعا بالسبلاي دكت عندي يعني شنو؟ عندي فان، هنا عندي هاي سبلاي فان، وهاي عندي هنا الريتيرن فان. هنا سبلاي فان، عندي هنا هذا فلتر قبلها يفلتر لي الهواء وبعدين يروح للدكت. هنا عندي دمبرات، هاي دمبرات هنا يعني عبارة عن ريش تفتح وتسد حسب كمية الهواء المعتازة، صار معلوم. والراجع هم ايضا عندي عبارة عن شنو؟ عبارة عن فلتر يرجع لي. وهنا عندي الريتيرن فان. طبعا هنا مثل السربس، عبارة عن سربس وموتور يشغل لي اياها. فالهواء الراجع من يجي يفوت بهذا هذا السكشن، هذا الميكسينج تشامبر، يفوت بهذا السكشن ويطلع من هنا، يطلع من هاي الصفحة، تمام. فيجي الهواء الراجع منها وين يروح؟ يطلع الى الخارج. طبعا كله للخارج؟ لا، اكو جزء من عنده يطلع للخارج. هاي عندي هنا دمبرات اقدر اتحكم بكمية الهواء اللي يطلع لي، تمام. فبقد كمية الهواء طلع لي اللي ذبيته للخارج، اكو كمية هواء راح تدخل ببدالها. يعني هذا هو عبارة عن شنو؟ عبارة عن الخارج مال البناية، تمام. فكمية الهواء إذا أنا طلعت مثلا 20% من الهواء طلعته للخارج، فأنا أدخل نسبة 20%، حتى ويا الباقي 80 يرجع 100% هواء للبناية، صار معلوم. فمن هنا نجيب كمية جديدة، كمية جديدة بقد الكمية اللي طلعتها، كمية جديدة هواء فريش، تمام، يسموه فريش اير. هماتين عندي هنا دمبرات اقدر اتحكم بكمية الهواء الداخل. بما انه هذا الهواء جايبه من برا فلازم عندي فلتر. طبعا هذا الفلتر جزء يختلف عن هذا الفلتر. مثلا هذا فلتر يعني هذا وهذا عبارة عن فلترات كيميائية، تمام. بينما هذا لا، حيكون عبارة عن فلتر كيميائي وفلتر مال غبار وهكذا. اذا فلترات متعددة، لانه من الخارج كل شيء يقدر يجيني، من برا كل شيء يجيني يعني العفو، يعني أتربة وأوساخ ومواد كيميائية وهكذا، زين، غازات مغازات، فكلها ممكن أنه تجينا من الخارج. فلازم لكل شيء إلى فلتر خاص، تمام. راح يفوت هنا بالميكسنج جامبر ويجي يرجع لي لهذا السكشن. طبعا هذا شنو فايدته؟ انه من برا انا راح يجيني شنو؟ بدرجة حرارة عالية، لانه صيف اذا انت قاعد تشتغل كتبريد فيجيني بدرجة حرارة عالية، تمام. واللي الجزء اللي راجع من الغرفة درجة حرارته اقل، يعني مثلا دا يرجع لي من الغرفة خلينا نقول 30، بس بالخارج عندي درجة حرارة 40. فش يسوي؟ يسوي
انتقال بدرجة الحرارة، يعني هنا عبارة عن مبادل حراري، مثل المبادل الحراري يفوت منه هواء بارد نسبيا 30 درجة سيليزية ومنه حار نسبيا. فالهواء الخارجي ايش راح يصير بيه؟ راح تقل درجة حرارته، بينما الهواء اللي راح اذبه برا راح ترتفع، اللي هو اني متخلص من عنده، فما احتاج حتى لو ارتفعت درجة حرارته اني ما مستفاد من عنده. بس الهواء الجديد راح تقل درجة حرارته، لذلك من افوته للسيستم ما احتاج كولن كويل كبير حتى انزل درجة حرارته من 40. تمام، انزل درجة حرارته مثلا من 40 الى 7 وهكذا. لا، انا راح اقلل درجة حرارته، جزء درجة حرارته تصير 35، فالكولن كويل اللي يحتاجه يكون اقل. فالمهم راح يجي الهواء تقل درجة حرارته هنا عن طريق التبادل الحراري بين الهواء الراجع والهواء الجديد. زين، راح تقل درجة حرارته، يروح هنا الى السكشن اللي هو خاص بالكويلات. هذا السكشن اللي هو خاص بالكويلات. طبعا الكويلات عندي كولن كويل وعندي هيتنج كويل، او تصير بعد عندي مثلا اير واشر، ستيم انجكشن، ووتر انجكشن، وهكذا حسب السيستم مالتي مال الاير هاندلنج يونت. بس بشكل عام لازم كويلات موجوده. فعندي مثلا هذا عباره عن هيتنج كويل، وهذا هم هيتنج كويل، وهذا عباره عن كولينج كويل. لانه دائما نشوف احنا مرات نلقى بعمليات السايكومتريك شارت اكو عندي بري هيت، بعدين كولن كويل، بعدين ري هيت. تمام، فبالبري هيت اكو عندي هيتنج كويل، بالري هيت اكو عندي هم هيتنج كويل. فهنا عبارة عن 3 بروسيسات تصير، او ممكن انه استخدم واحد. فلذلك احنا ايش خلينا لكل كويل ايش بيه؟ اكو عندي صمامات، لكل كويل اكو عندي صمامات على البايبنج مالتها. تمام، هاي الصمامات راح تفتح لي الكويل اللي اريد اني اشغله. صار معلوم؟ وهكذا يروح الهواء المكيف الى السبلاي فان، وبعدين للسبلاي ديكت، ويتوزع الى باقي البناية. زين، هسه نجي نريد نشوف هذا الهيتنج كويل بيش مربوط. هذا الهيتنج كويل بشنو مربوط؟ هذا الهيتنج كويل بشنو مربوط؟ طبعا الهيتنج كويل مربوط بالبويلر سيستم. هذا البويلر عندي هنا مضخة مال مي، هنا عندي مضخة مال مي. زين، منها تسحب ومنها تدفع، فتدفع لي للهيتنج كويل هذا او اثنيناتهم، حسب انه انا افتح الصمام مالته او غالبا. صار معلوم؟ يروح يتوزع على الهيتنج كويل. تمام، من يبرد، من يتبادل درجة حرارته ويا الهواء، راح يبرد المي، حيرجع ينسحب عن طريق البايبنج مالته، يرجع لي الى البويلر. هذا البويلر اللي هو سخان. طبعا السخان اذا كهربائي او غازي، مهم عبارة عن سخان. زين، هنا أنا عندي صمامات. هاي طبعا يخلون صمامات على مود الصيانة، على مود الصيانة. يعني جزء يصير بخلل، ممكن انه انا اسد الصمام، ما افسخ المنظومة كلها، اسد الصمام وافتح فقط الجزء اللي انا اريد افتحه. هذا عبارة عن سترينر، هذا يسموه سترينر، واعتقد المفروض مو اتجاه اللي فوق، اتجاه اللي جوا. هذا سترينر اللي هو عبارة عن فلتر. هذا عبارة عن فلتر خاص بالمي. فتعرفون انتم مثلا من نجي على المي، هذا المي لازم يكون مصفى وكذا وكذا كيميائيا ومن الشوائب ايضا. زين، فيكون ماء مقطر حتى ما يسوي لي اي تآكل بالبايب. زين، بالاضافه الى هذا لازم يخلوا له سترينر. طبعا هذا الجزء ينفتح كل فتره صيانه، ينفتح وينظفوه ويرجعون يشكلوه. زين، هذا الماء يجي من عنده، اكو بيه فلتر صغير. زين،
يصفي لي الماء ويودي لي الماء للبويلر بشكل نقي. يطلع من البويلر يرجع لي الى من هو البامب. البامب طبعا اشكال من عندها واحجام من عندها. هذا البامب الموتور مالته والبشاره مالته مفصولات، يعني كل جزء بوحده. اكو لا، البشاره هي من ضمن الشفت الخاص مال الموتور. زين، هذا يسمى الاكسبانشن تانك. هذا يسمى الاكسبانشن تانك. الاكسبانشن تانك دائما يخلوه لمنظومه الهيتنج سيستم، لانه ممكن انه يصير عندي تمدد من ترتفع درجه حراره الماء، يقوم يصير بيه تمدد. فاذا ما اخلي اكسبانشن تانك راح يسبب لي انفجار بالبايبات مالتي، لانه ما تتحمل البايبات، راح يزداد حجم السائل لانه تمدد، صار معلوم. فيخلون اكسبانشن تانك هذا بيه دايفرام، يعني نصه هواء ونصه ماء، ممكن انه يتمدد ويصير عندي يعني التمدد يكون براحته. طبعا هاي المنظومات هاي كل جزء من عندها يعني مثبت على صبه، يعني هنا هذا مصبوب حتى على مود الاهتزازات وما الى ذلك. زين، بالنسبه للكولن كويل، من نجي على الكولن كويل، هذا جاي الماي مالته جاي من التشيلر. هذا تشيلر سيستم. التشيلر شنو هو؟ عباره عن فيبر كومبريشن سايكل اعتياديه. يعني شنو؟ يعني عباره عن ايفابوريتر، وعباره عن كوندنسر، والاكسبانشن فالف، والكمبرسر. فكمبرسر موجود، تمام، كمبرسر موجود. الجزء هذا العلوي كوندنسر، والجزء السفلي هو حيصير عندي اللي هو الايفابوريتر. تمام. شنو نوع هذا الكوندنسر والايفابوريتر؟ هذا اللي يسموه شيل اند تيوب، اللي هو عباره عن يعني فد اسطوانه كبيره بداخلها بايبات. هاي الاسطوانه يفوت بيها الرفرجرنت، والبايبات يفوت بيها الماء حتى يتبرد، حتى شنو يتبرد الماء. فراح البامب راح تسحب لي الماء البارد من الايفابوريتر، تمام، تسحب لي اياه وتدفع لي اياه لمن؟ للكولينج كويل. من الكولينج كويل راح يرجع لي الماء البارد الى الايفابوريتر يتبرد، وهكذا هاي تصير الدوره مالتي. طبعا بالنسبه لل هيتنج كويل ويا البويلر هاي يسموه كلوز سيستم. وبالنسبه للكولن كويل ويا التشيلر ويا الايفابوريتر اللي هو مال تشيلر، ايضا هاي عباره عن كلوز سيستم. كلوز سيستم شنو؟ يعني المنظومه مغلقه ما مفتوحه للخارج. صار معلوم؟ نجي هسه احنا عندنا الايفابوريتر راح يبرد لي الماء. زين، الكوندنسر مال هذا التشيلر من يبرد لي اياه؟ واحنا عندنا بالنسبه للسبالد عندي القطعه الخارجيه بها فان وتبرد لي الكوندنسر مالتي، لكن هنا لا، هذا السيستم كبير ما يحتاج، ما يكفي له فان. فشي يخلوا له؟ هم يخلوا له شيل اند تيوب، ويتبرد عن طريق الماء، يتبرد ايضا عن طريق الماء. هذا الماء من يجي؟ مثلا هنا هذا الكوندنسر راح البامب تسحب لي اياه الماء الحار. ليش؟ لانه برد الكوندنسر سخن الماء. راح وين يروح؟ يجي يطلع خارج البناية، يصعد لي للسطح، زين، يفوت لي الى الكولينج تاور. هذا عبارة عن كولينج تاور. كولينج تاور شنو؟ عبارة عن برج تبريد يضخ به الماء ويتبادل درجة حرارته ويا الهواء، فمن هنا يجي الماء راح يصعد هنا، يجي الهاي شنو؟ المرشة. هاي المرشة راح ترش لي الماء الحار مالتي شنو؟ على فد فيلم او فد حلفة او حشوة. زين، هنا موجودة. زين، وعندي شنو؟ هنا فان موجودة تسحب لي الهواء راح يجي يدخل لي من هاي الصفاح، تمام. الهواء راح يدخل منه ومن هنا يصعد لي فوق، والماء شبيه ينزل جوا. فهواء يكون بارد نسبيا، شو يصير؟ يتبادل درجة حرارته ويا الماء الحار، تمام. فهواء بارد
ياخذ درجة حرارة يتسخن بالماء الحار تمام ويطلع من فوق. صار معلوم؟ والماء من يسخن هو ماء ساخن يتبادل درجة حرارته ويا هواء بارد، راح الماء يبرد يروح إلى خزان خاص جوا الكولينج تاور، خزان خاص جوا الكولينج تاور تمام. وهذا الخزان هم راح ينسحب الماء هذا البارد نسبيا، راح ينسحب عن طريق البايب، يرجع لي إلى منو؟ يرجع لي إلى الكوندنسر مالتي. فماء بارد راح يجي راح يبرد لي الكوندنسر، وهو شو يصير بيه؟ يسخن ويرجع مرة أخرى إلى الكولينج تاور. طبعا هنا الكولينج تاور باللاين اللي يرجع هم عندي فلتر خاص بيه، خاص بالماء، حتى لأنه هذا شنو؟ هذا اوبن سيستم، هاي الدورة اوبن سايكل فمفتوحة للجو، فممكن انه اي غبار اي شيء يفوت بيه الماء فيخلوا له فلتر. عندي هنا طوافة اذا نسبة الماء قلت، ليش؟ لانه هنا انا عندي ماء ساخن تمام، من يجي هنا يتبادل درجة حرارته ويا الهواء، من الممكن انه شي يصير بيه؟ يتبخر ويطير هذا الماء، ما راح استفاد من عنده، يعني ما راح يرجع لي كل الماء اللي انا رشيته راح يصير لي جوا ويرجع لي المنظومة، لا، اكو جزء من عنده راح يتبخر، فبمرور الوقت راح يخلص الماء تمام. فعندي مستوى، عندي طوافة تعرف المستوى مالته زين، وتغذي لي بماء جديد. طبعا هذا الماء الجديد من يجيني من الخزان اللي موجود بالسطح، تانكي، يجيني من التانكي يغذي لي ماء جديد اللي يحتاجه بدل الماء اللي اتبخر. هاي المنظومة هي كلها بشكل عام هاي يسموها all air system، يعني الهواء يتبرد يروح للغرفة للغرف يتوزع، ومرة أخرى يرجع للإير هاندلنج يونت أيضا يتبرد. هاي كل المنظومة اللي هي يسموها all air system. زين، إذا نجي نشوف الإير هاندلنج يونت أشكالها زين بصور أخرى. هاي مثلا إير هاندلنج يونت جزء راجع وجزء سبلاي بيها. هنا أنا عندي البايب الحار هو خاص للهيتنج كويل، يعني الأحمر للهيتنج كويل والأزرق للكولينج كويل. طبعا هنا يخلون جيجات ويخلون ثرمومتر ويخلون صمامات ويخلون فلو ميتر وهكذا. وعندي هاي اللي هي السبلاي فان. هاي منظور آخر، طبعا هنا بيها شنو؟ هيتنج كويل، هنا كولينج كويل، هنا أيضا عبارة عن كويل آخر اللي هو حيكون هيتنج أو كولينج ويا اير هاندلنج يونت أخرى، يعني هنا دبل اير هاندلنج يونت. زين، هذني عندي دمبرات بالدخول والخروج مالتي. هاي دمبر، طبعا هذا موتور هو يتحكم بالفتحة والغلق مال الدمبرات. هنا عندي سيستم، هنا مثلا ثرموستات، هذا عندي انفرتر يتحكم لي بالسرعة مال الموتور مال السبلاي فان او الريتيرن فان، يتحكم لي بيه. صار معلوم؟ هذا عندي هنا هذا عبارة عن فلو ميتر يقيس لي ايش قد التدفق مالتي او الجريان. زين، هذا من جهة اخرى. زين، هاي الاير هاندلنج يونت، هاي بالشكل ال 3D. زين، اللي هو مثل ما رسمناها احنا. هذا الريتيرن راح يجي هنا بهذا الشامبر ويطلع برا، والجديد يفوت لي فلتر. عندي هنا دمبرات يفوت لي الفلتر ويجي على الكويلات، هذني كويلات مالتي، يجي على الكويلات ويروح للفان، وهاي الفان يسوي لي عندي سبلاي الى باقي المنظومة زين، اذا نريد نشوف الاجزاء مالتي، زين، اذا اريد اشوف مثلا الكولينج كويل، هذا العفو الكولينج تاور، هذا الكولينج تاور. زين، هاي الطوافة، ومن هنا يجيني الماء الجديد اللي احتاجه. من هنا الووتر اوت عندي بيه المصفات، وهنا الووتر ان. طبعا هذا شكل
واحد من انواع الكولينج تفرات، يعني باشكال متنوعة. زين، هنا هاي عبارة عن مرشة ترش لي المي، ينزل جوا والهواء يفوت من هنا يصعد لي فوق، يصعد لي فوق عن طريق الفان هاي. ومن هنا عدة درين، هاي من يسوي صيانة إذا يريد ينظف مثلا الحوض وهكذا، أو يبدل هذا الفلتر. زين، ممكن إنه يفتح البايب اللي موجود هنا بحيث يتخلص من الماء الموجود هنا كله. زين، هاي بالنسبة للكولينج تاور. هاي اللي هي السيستم بشكل عام. السيستم بشكل عام، هذا الدكت اللي هو خاص مثلا مال اير هاندلنج يونت. عندي هنا هيتنج كويل، هذا الهيتنج كويل موجود ب بامب يروح المن الى البويلر ويرجع عن طريق بامب اخر، او بامب واحد هو يكفي بالغرض وهكذا، او عدة بامات على التوازي. زين، يرجع لي الهيتنج كويل. اما الكولن كويل لا، كولن كويل يجي للتشيلر، التشيلر يفوت بالايفابوريتر ويطلع يرجع للكولن كويل. اما الكوندنسر فيتبادل حرارة عن طريق شنو، عن طريق المي اللي يفوت لي بالكولينج تاور، ويتبادل حرارته عن طريق الهواء. زين، مثلا هذا هو عبارة عن شكل من اشكال البويلر، انه يفوت ماي ويطلع من عنده، وعندي بريشر جيج، وعندي شت اوف فالف وريديوسنج فالف والاكسبانشن تانك. زين، هذا ايضا شكل اخر للبويلر. زين، الاكسبانشن تانك طبعا ممكن انه يصير بهذا الشكل، ممكن يصير لفوق، وممكن هنا وهكذا. عندي هنا باك بريشر فالف اللي هو يمنع انه يرجع الهواء، العفو المي يمشي باتجاه واحد. زين، وهكذا. هذا ووتر هيتر او اللي هو يسمى بالبويلر. زين، نجي على الاول اير سيستم اللي هو في المخطط التفصيلي له. زين، عندي هنا هذا تشيلر بشنو ايفابوريتر. هذا الايفابوريتر ايش راح يصير، راح يغذي لي الكولن كويل مال اير هاندلنج يونت وهكذا. اما الكوندنسر فراح يتبرد عن طريق الكولنج تاور، يطرح حرارته ويرجع. هذا بالنسبه للتشيلر. الاير هاندلنج يونت اكو عندي فريش هواء يجي جديد، واكو عندي اكزوست اير. تمام، هذا الجديد عن طريق دامبرات وفلاتر يفوت لي بالكولن كويل يبرد، وين يروح يتوزع لي المن الى الغرفة، يروح يتوزع لي الغرفة عن طريق ديفيوزرات. واكو فتحات اللي هي حيصير بيها او جرلات يسموها، حينسحب الهواء من عندها، يسموه ريتيرن اير، ريتيرن اير ديكت. زين، عن طريق فان اخرى، فجزء من عنده يطرح للخارج، جزء من عنده يرجع المن للمنظومة مالتي، يرجع للاير هاندلنج يونت. زين، هذا شكل اخر للاول اير سيستم. زين، هذا شكل اخر للاول اير سيستم. هذا تشيلر مالتي، عندي تشيلر يتبادل يعني يعطيني مي بارد. طبعا هنا كل طابق اكو اير هاندلنج يونت خاص به، كل طابق اكو اير هاندلنج يونت، وكل اير هاندلنج يونت بها فان كولينج كويل. تمام، طبعا فالفات خاصة به. فيجي المي البارد راح يتوزع المن لكل اير هاندلنج يونت، ويطلع من الكويل مالتهن ايضا وين يرجع المن الى الشيلر. اما الكوندنسر فراح يتبرد عن طريق المي، اللي هو يتبرد عن طريق هذا الكولينج تاور اللي موجود بالسطح. زين، اذا نجي نباوع عندي هنا هذا اكسبانشن تانك، هذا اكسبانشن تانك مربوط بالبايب هذا مال المي. زين، مربوط بهذا البايب مال المي، هذا الاكسبانشن تانك اللي يوفر لي مي جديد، وبالاضافة الى شنو، يعني هذا مربوط ايضا بالمي اللي جديد مربوط بالطوافة مال الكولينج تاور، ومربوط بالبايبنج سيستم مال المنظومة. زين، هاي الاير هاندلنج يونت، الفان راح تدفع توزع المن الى الغرفة،
واكو جريل اخر يسحب لي الهواء يرجع لي اياها الى غرفة المكان والى الاير هاندلنج يونت. طبعا اكو فتحة بالحائط عن طريقها شنو دا يعطي اكو فريش اير، هواء جديد، هواء جديد يفوت لي، واكو هواء ما احتاجه يطلع لي للخارج. زين، هاي منظومة شكل 3D. عندي هذا تشيلر هم مالتها، تمام. هذا الكوندنسر مربوط بمن بالكولينج تاور. اما التشيلر مالتي فمربوط بالكولينج كويل مال اير هاندلنج يونت. اير هاندلنج يونت راح تشوفون اكو عندي من هنا فريش اير من هنا يجي، زين، واكو من هنا هذا هو اللي هو الريتيرن، من هنا فريش اير ومن هنا ريتيرن، واكو من هنا جزء اللي هو الاكزوست، هذا راح يطلع بالخارج ما يحتاجه. زين، فوت على الكويلات سبلاي فان راح يتوزع لمن؟ راح يتوزع لكل غرفة، راح يتوزع لكل غرفة، وكل غرفة بيها شنو؟ فتحة، زين، حتى يسحب لي الهواء الراجع ويرجع لي للاير هاندلنج يونت. زين، هذا بالنسبة لل all air system. بالنسبة لل all water system راح يكون بهذا الشكل، تمام. عندي غرفة تتبرد، يعني تتكيف، ممكن تتبرد، ممكن شنو انه تتدفى. ايضا نفس المنظومة مالتي البويلر والتشيلر، تمام، راح يكونون بلاين واحد، راح يكونون بلاين واحد. وين يروح؟ يروح الى اللي هو يسموه الفان كويل يونت، الى يونت يسموه الفان كويل يونت. هسه احنا نجي بالنسبة للأول اير سيستم، ممكن انه بنفس الوقت يحتاج الكولن كويل ويحتاج الهيتنج كويل، فكل وحدة تتغذى بمنظومة بوحدها. بينما هنا لا، اذا تريد تدفئ فانت تفوت ماي حار، اذا تريد تبرد فانت تفوت ماي بارد، فما يحتاج يخلون اكثر من لاين. ممكن انه لاين واحد يروح لليونت الفوق اللي موجودة بالغرفة. زين، وهاي عندي صمامات، ممكن اغلق هذني افتح بس البويلر، ممكن اغلق هذني افتح بس التشيلر، وكذلك التشيلر مربوط اذا يشتغل مربوط في بالكولن تاور. هنا راح يجي هنا اليونت هاي عبارة عن شنو؟ عندي هنا بالغرفة ممكن انه تكون بالارضية، ممكن انه تكون بالسقف. هاي المنظومة شنو اللي هو نفسها حال القطعة الداخلية مال السبلت، بس القطعة الداخلية مال السبلت يفوت بيها غاز، اما هاي يفوت بيها شنو؟ يفوت بيها مي. فعندي كويل يفوت بيه مي بارد، زين، هواء يسحب من جوا عن طريق هاي الفان، يسحب من جوا ويندفع الى الكولن كويل هذا، وشنو يبرد لي الغرفة. او مي هذا حيكون عبارة عن هيتنج كويل يفوت بيها مي حار، فالهواء يفوت بارد، تمام، من جوا، ويتبادل حرارته ويا الهيتنج كويل ويدفي لي الغرفة. طبعا هذا من جوا اكو فلتر، زين، وهنا أنا اكيد عندي ريش حتى على مود توزيع الهواء. هاي يسموه الفان كويل، هذا يسموه فان كويل. مرات اكو انواع تكون بالارضية، اكو انواع تكون بالسقف، بس هو نفس المبدأ. هذا ما يسمى بال all water system، ال all water system. خلينا نشوف الفان كويل شلون تكون اشكالها. مثلا عندي هاي غرفة، هنا عندي فان كويل، السيستم مالتي اما يعطيني مي بارد او يعطيني مي حار حسب الموجود، زين، ويروح لكل يتوزع للفاين كويلات كلهن، ويرجع منها الى السيستم. هاي اللي هي تسمى بالفان كويل سيستم. هذا مثلا يفوت منه هواء حار. هذا الكويل مالتي هاي عبارة عن بايب بي ووتر، تمام، يتوزع لكل فاين كويل موجود بالغرفة. زين، هنا أنا عندي كويل، اما الهواء يجي على الكويل وبعدين على الفان ويروح يرجع مرة اخرى، او لا يجي على الفان وبعدين يروح على الكويل، يعني اما الكويل من جوا او الكويل من فوق. هاي طبعا ديزاينات خاصة. مثلا هسه هذا لا، يسحب من جوا يفوت على الفان، يلا يروح على الكويل.
هذا شكل للفان كويل، وهذا شكل آخر للفان كويل. طبعا هذا شكل آخر من الفان كويل vertical unit. زين، هذا مربوط بحائط، بس هنا الهواء اللي يسحبه من الغرفة اكو يقدر يجيب فتحة موجودة بالحائط، يقدر يجيب هواء جديد يفوت لياه للغرفة حتى يسوي شنو، يجيب فريش اير، عمود يجيب فريش اير. هذا اللي هو سكيماتيك لل all water system. all water system. ايضا عندي chiller، كوندنسر مالته مربوط بكولينج تاور، وعندي بويلر، كلهم مربوطين بلاين واحد يروح المن للفان كويل يونت. هاي الفان كويل يونت، تمام، يتبادل حرارته بنفس المكان، يعني هوا يجي يفوت يبرد ويرجع وهكذا دورة. زين، السيستم الآخر الثالث اللي هو اير ووتر سيستم، يسموه اير ووتر سيستم. هذا السيستم شلون يشتغل؟ هو عبارة عن مزج بين ال all air system وال all water system. تمام، الأجزاء نفسها هاي الاير هاندلنج يونت، وهنا البويلر، وهنا التشيلر، وهنا عندي الكولينج تاور. زين، هنا راح يتوزع الهواء لكل يونت. هنا هاي اليونت اللي يفوت بيها الماء، زين، حيتوزع بيها هواء خاص، ومن هنا عندي من السقف الثانوي راح ينسحب الهواء يرجع لي للاير هاندلنج يونت. طبعا هنا هذا السيستم شلون راح يشتغل؟ مثلا انه هذا الهواء اللي يطلع من الاير هاندلنج يونت يكون بارد كلش، تمام، فيعني ما يتلاعبون بدرجة حرارته لكل غرفة، لا، حيكون بارد كلش، تمام، ويروح المن لهذا اليونت اللي هو يسموه اندكشن يونت. يجي يفوت هذا الكويل مالتي، يفوت بيه دائما ماي حار، دائما يفوت بيه ماي حار. زين، او ماي دائما ماي حار يفوت بيه، والدكت يفوت بيه هواء بارد. صار معلوم؟ فهنا حيفوت بيه ماي حار لهنا، ومنها يجي شنو، اكو دكت هواء بارد راح يفوت لي المن للاندكشن يونت، هاي يسموها اندكشن يونت، يفوت بيها، راح هذا الهواء الحار يتسخن، العفو، هذا الهواء البارد راح يسخن شوية ويكون بدرجة معتدلة، يغذي لي بيها، يكيف لي بيها هاي الغرفة. هاي اللي هو يسموه all water system، العفو air water system، لأنه مزج بين، يعني تبريد الغرفة يكون عن طريق الهواء والماء بنفس الوقت، تكييف الغرفة يكون عن طريق الهواء والماء بنفس الوقت. وهكذا أيضا هذا اللاين يتوزع لكل يونت، وهذا الدكت هم يتوزع أيضا لكل يونت، ومنه هذا الدكت راح يسحب الريتيرن اير من كل يونت ويرجع من كل غرفة ويرجع للاير هاندلنج يونت. صار معلوم؟ هذا اللي هو ما يسمى الاير ووتر سيستم، هذا ما يسمى الاير ووتر سيستم. طبعا هنا هذا شنو فائدة الاير ووتر سيستم؟ انه كل غرفة نقدر نتحكم بدرجة حرارتها، السيستم ثابت، يعطيني درجة حرارة ثابتة، لكن كل غرفة نقدر نتحكم بدرجة حرارتها شلون؟ عن طريق الفلوريت، اكو هنا صمام يخلون، زين، مربوط بالثرموستات اللي هو موجود بالغرفة، فيفتح لي مي هواية مثلا، يعني يفوت لك ماي حارة هواية، معناها انه يسخن لي الهواء بدرجة عالية، تمام. اما يفتح ماي قليل، ماي حار قليل، راح يسخن الهواء البارد بدرجة قليلة، وهكذا. فممكن انه نتلاعب بدرجة حرارة الهواء الموجود بالغرفة عن طريق كمية الماء اللي يفوت لي بالكويل، كمية الماء اللي تفوت لي بالكويل. زين، السكيماتيك مال اير ووتر سيستم هذا. عندي هنا تشيلر يغذي لي الكولن كويل مالتي، تمام، هذا عبارة عن اير هاندلنج يونت. زين، وعندي هنا بويلر يغذي لي المن للاندكشن سيستم، هاي هنا
في الاندكشن يونت. فهواء بارد راح يجي وماي حار راح يجي هنا، يتبادلون درجة حرارتهم، يصير حرارة مناسبة لمن للمنظومة هاي. منها اكزوست يرجع مرة أخرى للاير هاندلنج يونت. طبعا هنا هذا الرسم هو عبارة عن يعني تماس مباشر بين الهواء والكويل مالته. هذا هو يجي منه بارد، ومنه عندي شنو الهيتنج كويل يحمي لي شوية حسب الاحتياج. اما هذا لا، هذا يجي وين يفوت من جهة بالغرفة، تمام، من جهة يفوت هواء بارد، يروح هذا الهواء البارد ينسحب وين يفوت بالاندكشن سيستم، راح يحمى ويتداور بالغرفة. هذا انواع التكييفات المركزية الموجودة عندنا. زين، خلينا نشوف الأجزاء اللي احنا كنا نحكيها الرسم مالتها. مثلا هذا عبارة عن بويلر، من عبارة عن شنو؟ بويلر يفوت من هنا الماء، يفوت بالبويلر يحمى، وهكذا يرجع الماء للمنظومة. هاي أجزاء. هذا مثلا عندي اكسبانشن تانك مربوط به. هذا قلنا العفو، هذا اللي هو الفلتر مال الماء. من هنا عندي ثرمومتر، مثلا جيج مال ضغط، صمامات، وهكذا. عندي هنا فلوميتر، وهكذا. هذا بالنسبة للبويلر. هذا في الشكل مرسوم لها. زين، اير هاندلنج يونت. هاي الاير هاندلنج يونت، تمام. هاي الاير هاندلنج يونت شلون تتثبت بالارضية. واكو عندي مكان هذا يدخل به المي للشيلر، العفو للكولن كويل، ويطلع من عنده. هنا عندي موتور حتى يتحكم لي بال يعني فالف بموتور حتى يتحكم لي بالفلو مالتي. هنا بالانسنج فالف، هنا عندي ايزوليتنج فالف هذا يعزل، وهكذا نفس الحالة. هنا السترينر اللي قلنا عليه اللي هو الفلتر. زين، هنا عندي درين، هذا درين فالف. عندي هنا هذا يسموه flexible connection. هذا يسموه flexible connection. هذا اللي هو يحتاجوا يخلوه على مود اي اهتزازات تصير ما يتفلش البايب، ما يتفلش البايبنج سيستم مالتي. فهذا يعني flexible، هذا يكون مرن بحيث اي اهتزازات ممكن انه يمتصها. هاي هي الاير هاندلنج يونت. زين، هذا تشيلر. زين، عندي هنا ايفابوريتر، وهذا الكوندنسر يطرح الحرارة مالته عن طريق الفانات، مو عن طريق المي اللي مربوط بالكولن كويل. زين، هذا يفوت بيه. هم عندي هنا هذا هنا مثلا تي، عندي هنا هذا فلو سويتش جيج. زين، بالانسنج فالف. عندي هذا الفلكسبل كونكشن اللي احنا نحكي عنه، والبريشر جيج، ثرمومتر، تمام. فالفات اخرى هاي موجودة دائما تكون على البايبنج سيستم مالتي، زين، بعد ايش عندنا؟ هذا شيلر اخر بتصميم اخر. زين، هاي الكونكشن مالتي. هذا عندي الفلكسبل كونكشن، هذا الفلكسبل كونكشن بالدخول والخروج. عندي جيجات، عندي ثرمومتر. زين، عندي درين فالف. زين، هذا شت ايزوليتنج فالف اللي هو يعزل لي اللي ممكن انه يعني اسده حتى اقدر اسوي صيانة مثلا بالشيلر. زين، هذا اللي هو الريجوليتنج فالف. زين، هذا فالف موتورايزد فالف يعني بموتور. زين، وهكذا يروح للسيستم مالتي، ومنه يرجع ايضا الى الشيلر، يعني يروح للاير هاندلنج يونت ويرجع من عندها. زين، هذا يكون الشكل مال الشيلر، والتصميم مالته والربط مالته شلون يكون. زين، بعد اجزاء اخرى. هاي الفان كويل.
هاي الفان كويل بيه درين، عندي اتجاه الهواء بهذا الشكل، هذا اير فلو. تمام. يجيها من هنا شنو عندي؟ الهوت ووتر. زين. فالفات وسترينر، هذا لو فالف هنا سترينر. زين. ريديوسر هنا ممكن انه يصير عندي تي. زين. باي باس. زين. وهذا منه الدرين، ويروح المن لل الفان كويل يونت. هنا عندي ثرمومتر وجيج وهكذا. واللي يطلع من عنده هم عندي بريشر جيج ويد فالف. زين. والثرمومتر. تمام. وفالفات اخرى جيت فالف، وايضا عندي يونيونات، ويرجع علما للبويلر. زين. هذا واحد من اشكال الفان كويل يونت. هذا فان كويل اخر. تمام. هذا الشكل مالته، هذا يثبت في السقف. هذا يثبت في السقف شلون هنا بالسقف معلق. زين. يثبت بالسقف. هاي الفان كويل يونت، هو يجي من جهة ويطلع من جهة أخرى. ومن هنا عندي هذني اللي هي الدخول والخروج مال من؟ مال المي. وهذا عندي درين، هذا اللي عندي الدرين مالته. هذا الشكل ال 3D، وهذا الشكل ال 2D مالتي. قلنا هذني عبارة عن شنو؟ عبارة عن ال flexible connection على مود الاهتزازات. زين. وهذا الانلت، هذا عندي فالف ايزوليتنج فالف. زين. ومن الاوتلت هذا عندي موتيليتنج فالف، هذا بحيث يتحكم لي بكمية المياه. قلنا احنا ممكن انه نتحكم درجة حرارة الغرفة على اساس كمية المياه اللي ندخلها بالفان كويل، ويطلع لي ايضا يروح لي مرة اخرى للسيستم مالتي. هذا بامب كونكشن. هذا بامب كونكشن، بامب مربوط ب يعني صبة مانعة للاهتزازات وهكذا. ايضا عندي بالدخول والخروج اكو فليكسبل كونكشن مالتي. هنا بريشر جيج بالدخول والخروج، فالفات والسترينرات وهكذا. يروح لي للمنظومة اللي هي مربوط عليها. تمام. ويرجع من عندها للسترينر فالف، وايضا يرجع لي للبامب وهكذا. طبعا هذا الممكن انه تكون عدة بامات مربوطة بلاين واحد، بعدين ينجمعن ويروحن للسيستم، ويرجعن ثلاثة هم يرتبطن بلاين واحد، وايضا يتوزعن على شنو؟ بعدين يتوزعن الى لكل بام، يتوزع لكل بام. هذا شكل من اشكال البامات، وهذا ايضا شكل اخر مرسوم. تمام. هذا flexible connection، now pressure gauge، sub valve، relief valve. هذا relief valve يعني اللي هو من توصل إلى ضغط معين يفتح. زين. هذا check valve. هنا عندنا double regulating valve، هذا ممكن انه يفرع بيده بحيث ياخذ الكمية اللي هو يريدها، يفتح الكمية اللي هو يريد. هذا shut off valve او isolating valve، هذا discharge مالتي، ومن هنا section. هذا gate valve. تمام. هذا support للبايب، هذا على مود الاهتزازات، وهاي الصبة مالته. زين. هنا أنا عندي السترينر، هذا السترينر اللي هو الفلتر مالتي مال المي، يكون بهذا الشكل. من يجي من المي شي يصير؟ يفوت بالفلتر. تمام. ويرجع لي هنا العوالق راح تنزل لي جوا. زين. هذا ايضا flexible connection، وهنا عندي جيج راح يفوت مرة اخرى المن للبامب هاي مالتي. هاي كيف يكون الانستليشن مال البامب. عندي هنا هاي 4 منظومات، نشوف اشكالها شلون موجودة، شلون قاعد تشتغل. مثلا هذا عندي هنا زيت انتر مثلا. هاي منظومة، عندي هذا
جراوند فلور الأرضي، وهذا الطابق الأول، وهذا اللي هو السطح. صار معلوم. هنا عندي روم 1 روم 2 روم 3، وهنا عندي فسحة تفوت بيها البايبنج سيستم. طبعا هنا عندي لكل غرفة بيها اوتدور يونت. ها طبعا السبلت، هذا سبلت اير كونديشنر سيستم. تمام. لكل منظومة اكو بيها قطعة خارجية. طبعا هنا ايزوليتر اللي هو العازل الارضي. زين. لكل سبلت بيها شنو؟ قطعة خارجية خاصة بيها. بس القطعة الداخلية راح تختلف لكل غرفة. يقول لك شلون مثلا ممكن انه القطعة الخارجية شلون ممكن انه تربط. مثلا هاي القطعة الداخلية اللي هي المعروفة مالتنا، يفوت بيها البايب ويطلع من عندها. هاي الاندور يونت. وبيها عندنا شنو؟ الدرين. هاي المكان مال الدرين. تمام. واكو هذا كاسيت اندور يونت اللي هو يختلف عن هذاك. هذا الكاسيت اللي هو يصير بالسقف، عبارة عن قطعة كبيرة بالسقف. تمام. هذا على الحائط، هاي شنو بالسقف. هنا عندي شو مكتوب؟ فولس سيلينج، يعني السقف الثانوي اللي هو يسموه السقف الخاطئ. ايوه هذا السقف الثانوي. زين. وهي تربط بيه. هم بيه ايضا درين، وعنده شنو؟ الهواء راح يتوزع الى الغرفة. صار معلوم. ايضا يفوت بيها بايب ويطلع من عندها بايب. زين. هنا عندنا شنو؟ عندنا ريموت كنترول، ممكن يتحكم بدرجة حرارة الغرفة ويطفي المنظومة او يشغلها. زين. اما هذا لا، هذا عنده فان كويل يونت. زين. موجودة بالسقف الثانوي. هاي الفان كويل مربوطة بشنو؟ مربوطة بدكت. هذا الدكت سبلاي دكت اللي هو بالاخضر راح يوزع لي عن طريق فتحات مال تهوية الديفيوزرات، يوزع لي هواء المن للغرفة عن طريق السقف الثانوي. واكو فتحة يخلوها خاصة اللي هي بالريتيرن اير، حتى يرجع الهواء من عندها مرة اخرى يفوت بالفان كويل، تسحب الفان مالته ويتبرد وهكذا. هذا السبلت اللي هو سبلت اير كونديشن سيستم. زين. اما هذا اللي هو variable refrigerant system. تمام. هم عندي 3 غرف. هذا variable refrigerant system. هنا عندي system. هذا variable refrigerant outdoor unit. outdoor وحدة. زين. ممكن انه يتلاعب بكمية الغاز اللي يفوت لي للمنظومة. صار معلوم. فيسموه variable. وايضا همتين ممكن انه يربط بكاسيت اندور يونت او الوول اندور يونت هاي العادية. زين. او الفان كويل يونت عن طريق دكتات يبرد لي الغرفة. صار معلوم. variable refrigerant معناه انه حسب درجة حرارة الغرفة يتلاعب بالفلو مالتي او الجريان مال الغاز. يحتاج تبريد عالي يضخ كمية عالية من الغاز، يحتاج تبريد اقل يضخ كمية اقل من الغاز. هنا الاير هاندلنج يونت هاي. زين. اير كونديشنينج سيستم. هنا عندي اير هاندلنج يونت. تمام. بيه كويل. هذا الكويل مربوط بشنو؟ بكوندنسنج يونت او تشيلر او شوف شنو. صار معلوم. يجي هنا سبلاي اير دكت. هذا الدكت راح يتوزع المن لكل غرفة. هذا هنا عندي variable air valve. هذا valve يتحكم لي بكمية الهواء. يروح هذا للمن للسبلاي دكت، يروح لي للغرفة. تمام. هذا الدكت الرئيسي. صار عندي تفرع للغرفة هاي الروم، وصار عندي تفرع ايضا للغرفة الاخرى اللي هي الاولى. صار معلوم. وعنده بيها شنو؟ فتحات مال الهواء الراجع. الهواء الراجع ايضا موجود شنو؟ بدكتات من هاي الغرفة الجوانية، وراح ياخذ الهواء الراجع من الغرفة الاخرى ويرجع لي الى المن الاير هاندلنج يونت، وحدة مناولة الهواء. طبعا اذا تشوفون هاي الغرفة هي صارت عبارة عن تواليت، فماكو بيها اي شنو؟ ماكو بيها اي تكييف. لا ياخذ تكييف من عندها، يعني لا يعطيها هواء بارد ولا يسحب من عندها هواء. هذا الهواء مالتها هو دائما يكون للخارج.
دائما يكون للخارج. طبعا هنا اير هاندلنج يونت ويا الكوندنسنج يونت كل وحده مفصوله، عندنا منظومه اخرى اللي هي يسموها باكج يونت. هاي الباكج هي عباره عن كوندنسنج يونت واير هاندلنج يونت كلها بمكان واحد، فيسموه باكج. تمام، كلهن بمكان واحد. ايضا هذا مربوط بالارضي، وعندي بيه الدرين مالتي، والسبلاي ديكت راح يكون نفس السبلاي ديكت مال هذاك مال الغرفه او السيستم ذاك. زين، بس هنا عندي هذا عباره عن باكج، يعني مربوط كل الاجزاء مال السيستم مالتي مربوطه سوا وبحيز واحد وليس مفصوله مثل هذا السيستم. هنا عندي هذا الاير هاندلنج يونت، وهنا هاي البايبات مال الريفرجرنت مربوطه بيناتهم. اما هذا الباكج لا، هو كل السيستم هذين الثانية صارت بمكان واحد. زين، وياخذ لي الهواء ويوزع لي الى الغرف. زين، بالشكل الموجود امامي. هاي المحاضرة اللي هنا انتهت. هاي بس يعني محاضرة عبارة عن اطلاع للمنظومات مال التكييف واجزائها وشون تربط بيناتهن، وشون يعني تثبت بالغرف والسطوح والأماكن الخاصة به. المحاضرة الجاية راح تكون عن البايبنج سيستم. هذا البايبنج سيستم من نربط بين الشيلر، بين الكولينج تاور، بين البويلر، بين الاير هاندلنج يونت، هذين شلون نربط بيناتهم. ويا البامات شلون راح نكون نربط بيناتهم، اذا عندي اكثر من بام، اذا عندي اكثر من شيلر، اكثر من كولينج تاور، على حسب الاعداد، وشنو الانواع اللي نقدر نربط بيها، انواع الربط اللي حتى اقدر اربط بيها البايبنج سيستم. هاي محاضرتنا لهنا انتهت، نشوفكم ان شاء الله بالفيديو الجاي.